مرحبا بكم toujours، مرحبا بكم toujours مع robe la pinède، محل ولاية سطيف أمام مديرية الري. collection ما شاء الله، روبة العيد في قطيفة الهواء، des modèles جدد، les manches في la dentelle، collection باهية. Les modèles اللي عندنا. نذكر toujours محل رانا في ولاية سطيف. خواتاتنا اللي داخلين عرايس، هذو les modèles راهم تحفة، مرحبا بهم. نذكر toujours بالمحل رانا أمام مديرية الري ولاية سطيف. الأرقام تاعنا رانا وضعيهم في الصفحة، الناس اللي تحب تتواصل معنا مرحبا بهم. القطيفة هذه ثاني ما شاء الله، glacé simple خفيفة، حاجة رباعي تاع مناسبات. كاينة هذه ثاني قطيفة الهواء ثاني، حاجة ما شاء الله، الناس اللي بدات تدي منها شكرتها لنا، والناس اللي ما فات تقصدنا راهي تعرف خدمتنا. و toujours نخدمو في la pierre الحرة، خدمة نظيفة بإذن الله. و les modèles تاع قطيفات اللي عندنا راهم يبداو من 450 480، كيما قطيفة الهواء 480. Les tailles toujours راهم standard لباسين. كاين في الموديل كيما هذا ثاني ما شاء الله، حاجة في ال chargé، les manches dentelle. ودوك نزيد نعطيكم les modèles اخرين كيما هذا ثاني style، يعني تحفة. وكاين موديلات اخرين دوك نزيدو نعطيوهم لكم.